الله يساعدك حبيبي. حبيبي تفضل. جاي من الدوام وتعبان وجاي ادور على مطعم زين، اكو هنا مطعم قريب؟ اي حبيبي، هذا مطعم ليمونه قريب. حبيبي صدق سؤال، انت شو قاعد هناك عجب؟ لا شغل لا عمل مبين. طلعت للعماله وطلعت دوار، رايح قعدت هنا وكل شيء ما. انا عندي التعيينات وطالبين مني 10 نفرات، شنو رايك اقدم فايلك ويا هاي ال10 نفرات؟ صدق يا ريت والله. انا اسمي ابو جرح، راح اقعد بهذا المطعم وجيب ال file والفلوس وتعال. تمام. لك جا واحد التعيينات وب10 اوراق تجي. بابا وينك التعيينات؟ انت ايش تحكي؟ استاذ ابو جرح، هاي ال file وهاي الفلوس. تمام، بعد اسبوع انا خابرك. يلا خير. ويلي يابا، النوب الفلوس كلهن متداينين وهذا طلع يقفص عليه. روحي شو فاجئتني، شو تصيح وتصرخ، شكو صاير؟ الليل طلع نصاب هذا 56 والكتاب مزور. قلت لك ما اخذت بالنصيحه، هي وين هالدوله وتعيين؟ قلت لك هذا 56 ابو جرح، بس انت ما يفيد بيك الكلام.